السلام عليكم الإخوة الكرام. جيت اليوم نحكي لكم شوية على لي سيكل تاع هرمونات للمبتدئين. حاجة سهلة باش ما توقعوش في الخطأ، ماشي كي نحكي لكم هكذايا تسماني نقول لكم روحوا ديروا شيمي وديروا لا تستوستيرون وديروا لي ستيرويد. نتوما ديروهم لاش تديروهم يعني بطريقة تسمى صحية أكثر من باش يكون عندكم نتائج إيجابية أكثر من نتائج سلبية. معاكم عنتر دي زاد، تقدروا تلقاوني في لاباج انستغرام ديالي. فيسبوك عندي اون باج اوسي سيت فيت دي زاد، انا نحطهم في الديكسيت من التحت تشوفوهم. المهم نحكو بار اكزومبل على مبتدئين، زعما واحد جديد، يعني جديد ماشي جديد يعني راح يدير موسكيلاسيون سمانه، يحب يدير سيكل تاع هرمونات. انا نقول له كور، فهمتوا؟ تسمى لا نقول كور يعني هو السيكل. في الجزائر مغرب وتونس يقولوا سايكل ولا سيكل، سي اون اونغلي. انا نهضر شويه فرنسي الله غالب ماشي بالعاني. المهم نبداو باش نكونوا خفاف ظراف. هيا زعما جا واحد جديد، يعني جديد عنده عام عامين 3 سنين في كمال الاجسام، وحب يلحق نيفو بار اكزومبل واحد اخر. كاين بزاف منكم اللي يطيح في الغلطه تاع، انا بالنسبه لي غلطه ديانابول غلطه كبيره كبيره كبيره. وعلاش ديانابول؟ لي زيفي سيكوندير ديالها اكثر من لي زيفي زعما ايجابيات ديالها. وعلاش؟ ديانابول زوج خطرات على الكبد يعني، والكبد ديالك يعني يدير الماكسيموم، يخدم الماكسيموم باش يكسرها الموليكول، باسكو هذيك الموليكول تجيه صعيبه. ماشي قال سكر ولا كلوكوز يجوز فيت في يكسروا سكر عنب كيما قرينا في ليكول، سكر عنب وكل ويعطي الكور ديالك ياكل. المهم خاوتي، انا ديانابول المبتدئين ما نستعملهاش، ما نكذبش عليك، ما نعطيلهمش كاع ديانابول. دير غير الماء تنفخ تخلص، يخلص الكور، تعاود تولي ترقاق، تولي كاع ما تشبه لوالو. كنت ما خير من قبل، زدت برك خسرت في البوا، وخسرت في لا ديفينيسيون مسكولار وكلش. انا واحد جديد نعطيلو بار اكزومبل تستوستيرون، حاجه جد مهمه. جميع السيكل وجميع كور لازم يكون فيه تستوستيرون. كاين تستوستيرون حبوب تسمى لي ما يقدرش على الابر، انا نجو بريفير الابر. وعلاش الابر؟ ما تجوش على الكبده، ولا جازت على الكبده تجوز حاجه قليله، ابار الوينسترول ترومبولون. وينسترول يجوز على الكبده، مم انجيكسيون يعني حقن. تستوستيرون الحاجه الاولى، تستوستيرون من الافضل يدير سوستانون ولا يدير سيبانون ولا اناثون. يعني يدير تستوستيرون اللي يطول باش يتليبيرا في الدم. يعني سيبانون يريح 15 يوم، اناثون يريح 12 حتى 14 يوم، وسوستانون احسن شيء، فيه 3 موليكول حتى 4 تستوستيرون. فيه واحد رابيد، بريبانوت وسيبانوت وليناتون. وعلى كل حال يتغيروا شويه. نعطيلو حاجه الاولى تستوستيرون، حاجه الدوزيام ديكا ديرابولين. اكزيستيو 2 موديل، كاين ديكا ديرابولين رابيد، وكاين ديكا ديرابولين اللي طول كيما تستوستيرون، باسكو هي مخرجينها كلش مخرجينهم تستوستيرون. راني شينت خاوتي يعني في لاسيرش. نعطيلو ديكا ديرابولين ونزيدلو بولدونون احسن شيء بولدونون ايكوابوز. بولدونون المشكل ديالو لازم 12 اسبوع على الاقل اخوه الكرام. هذا هو المشكل تاع البولدونون. بصح كي تكون في البلاد ومنا وشي غالي وكذا، نعطيك تستوستيرون، نعطيك ديكا ديرابولين. تستوستيرون اي نوع، ماشي نوع رابيد برك، يعني النوع اللي يكون طويل، ولا خلوطه كيما نقولوا حنايا سوستانون، خلوطه رابيد شويه، رابيد بزاف وطويل بزاف. نعطيلو غير هادوما زوج موليكول. بالنسبه للانتي استروجين نولفاداكس نولفاداكس سي با انتي استروجين باش نفهموا. نولفاداكس سي انتي بروكتولين، سي الهرمون تاع الحليب. هادوما نولفاداكس والانتي استروجين من الممكن
ارميداكس انا من ننصحو، انا نقول له ما تاكلش، ما تاكل ني نولفاداكس ني ارميداكس. المدرب ديالك هو يعرف الوقت اللي تاكل فيه الارميداكس والوقت اللي تاكل فيه النولفاداكس، لا بداو يخرجوا لك الاثار الجانبيه. هذا هو سيكل صغيور، زوج موليكول، زوج ستيرويد ولا ثلاثه بولدونون معاهم. تانيك لحماية الكبد وشوية كلاوي لازم لكم تروحوا تشروا لي قالون عند الفارماسي. لي قالون تاكلوا 4 حبات في النهار، زوج وحده صباح وحده مور الفطور، ومن الافضل الزوج الاخرين تاكلوهم قبل ما الرقاد باسكو الكبده ديالكم تملي تخدم باش تنقي روحها كوا. هذا هو، هذايا سيكل خفيف وشباب فيه ريزلتا ما نحكي لكمش. كي يكون متمرس شويه يعني يكون متمرس شويه نفس السيكل، واحد ما يكذب عليكم يقول لك دير هادي ودير هادي ودير هادي بريز دو ماس باش يكون كم ساشا. كي تكون متمرس شويه نفس السيكل، لي دوز اللي يتبدلوا لي دوز. انت بار اكزومبل الدوز كي تكون جديد انا ننصحك 250 ملغ تستوستيرون في السمانه، 250 ملغ تستوستيرون ولا 300 باسكو سوستانون يجي واقل 300 في الجزائر، هنا يجي 250 ويجي 400 في الجزائر. مغرب تونس كي نقول الجزائر عرفوا باللي لافريك دو نور. ديكاديرابولين واقع تجي 250 ملغ، يعني تاخذ هي من الافضل تاخذ كما نقولوا هنايا نص ملي، يعني 150 ملغ تاع سوستانون اليوم، وعلى 4 ايام تزيد 150 سوستانون. والديكا ديرها كيف يعني تقسمهم، ما ديرهمش على ضربه، سوف لا كانوا يعني في لي بوتاي صغار يعني تاع ملي ما تقدرش تخليه حتى 4 ايام باش تزيد تضربوا ولا تاكلهم حبوب كيف. لا كان حبوب تقسمهم تاكل يوم و4 ايام لا يوم و4 ايام لا، ولا كانوا في القرع تاع 10 ملي ما تقدر دير يوم و4 ايام لا بصح نصف ملي، يعني لازم تحف 250 ملغ في السمانه ولا 300 ماكسيموم. نتايا طلع حسابك. والمتمرسين كيما هدايا يعاود برك يزيد شويه في لادوز. و لي غالون ولا ليفل 52 هدايا تري امبورطون زعما الكبده ومنه. وهذه هي خاوتي باش ما نطولوش عليكم. والنولفاداكس و اونتي استروجين ارميداكس وخلاط الحبوب هادوما من الافضل، لازم الكوتش ديالكم يعني المدرب ديالك هو يعرف وقتاش يمدهم لك. ما كاين اللي يقول لك زعما كل يوم ويوم لا ابري كل واحد كيفاش. انا نحكي لكم من الاخر، يعني رياضه كمال الاجسام الناس تعرف مي الاسرار ما تعرفهاش. يعني هذه هي خفيفه ظريفه، وكومونتي وابوني وخلطوا لها جد بابا. تهلاو في روحكم خاوتي.